السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله راح نحضر مع بعض وصفة تحلية اللي هي فلون المحلات. راح نقدم لكم إن شاء الله بذوق مختلف وبشكل أيضا مختلف، والوصفة راح تكون اقتصادية، يعني تقدروا تحضروها في البيت كما يقدروا يحضروها أصحاب المشاريع. نتمنى فقط الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. اما فيما يخص المقادير، في الاول راح نبدا في تحضير الكريمه. بالنسبه للكريمه عندنا زوج اذواق، راح نبدا بالذوق الاول. نحتاج نصف لتر من الحليب اللي هما 2 كوب وربع. هذا الكوب الاول، هذا الكوب الثاني، وهنا عندنا تقريبا ربع كوب. راح نضيف كميه المايزينا اللي هي 50 غرام. بالملعقه عندنا 2 ملاعق ونصف. هنا عندنا ملعقه 2، وهنا عندي نصف ملعقه. راح نضيف عليهم 100 غرام من السكر اللي هي 5 ملاعق، يكونوا معمرين بهذا الشكل. وعندنا ايضا 30 غرام من جوز الهند اللي هي 3 ملاعق. ونضيف ايضا 10 غرامات من الفانيلا. راح نحرك كل المقادير مع بعض، وراح نبقى نحرك على نار قليله حتى نتحصل على القوام الكريمي. لاحظوا القوام اللي لازم تتحصلوا عليه. في هذه المرحله راح نضيف لها ملعقه من الزبده، ونعاود نحركهم كامل مع بعض، ونعاود نقلبها مباشرة في إناء آخر. نعاود نغطيها بكيس بلاستيكي وراح نخلوها جانبا. بالنسبة للكريمة الثانية راح نحتاج تقريبا نفس المقادير. عندنا نصف لتر من الحليب اللي هو 2 كوب ونصف. هكذا. راح نضيف أيضا 3 ملاعق من المايزينا و5 ملاعق من السكر، مع 2 ملاعق من الكاكاو البني اللي يكون مغربل. ونعاود نحرك كامل المقادير مع بعض، وراح نبقى نحرك على نار قليله حتى نحصل على القوام الكريمي. هنا بالنسبه للسكر استعملت 6 ملاعق اللي هي 120 غرام، ماشي 5 ملاعق لانه استعملنا الكاكاو. هنا غنلقاو المزيج بدا يتماسك. هذاك الوقت راح نضيف له 50 غرام من الشوكولا. انا استعملت بيبيت شوكولا، انتم تستعملوا اي نوع يكون عندكم. غنلقاو الشوكولا ذابت. هذاك الوقت نضيف لها الكميه تاع المارغرين او الزبده اللي هي 50 غرام، ونبقى نحرك فيها حتى تذوب، ونقلبها مباشره في اناء اخر. نعاود نغطيها بكيس بلاستيكي وراح نخليها جانبا. بالنسبه للعجين راح نحتاج كميه من الحليب اللي يكون دافي. راح نضيف عليها 8 غرامات من خميره الخبز و2 ملاعق ونصف من السكر. هكذا. نعاود نحركهم مع بعض، نعاود نغطي عليه ونخلي الخميره تتفاعل. هنا الخميره راهي تفاعلت. راح نعاود نضيف لها كميه من الحليب. نضيف ايضا حبه بيض و10 غرام من الفانيلا. نعاود نحركهم كامل مع بعض، وراح نغربل عليهم 3 كوب من الفرينه اللي هي 375 غرام. ونبدا نجمع في العجين. كي نلقى السوائل تخلطوا مع الفرينه، هذاك الوقت نضيف الكميه تاع الملح اللي هي 8 غرامات. نضيف كميه قليله من الحليب. لاحظوا القوام تاع العجين اللي لازم تتحصلوا عليه. راح نعاود نفتح العجين بالسكين، يعني مازال 2 مكونات اللي ما ضفناهمش اللي هما الخميره الكيميائيه اللي راح نضيفها الان. نعاود ندخلها في العجين. يعني العجينه تاعنا ما راحش نعجنوها بزاف، بمجرد انني ندخل الخميره الكيميائيه والزبده نتوقفوا. بالنسبه لكميه الخميره الكيميائيه استعملت 5 غرامات. ونعاود نفتح العجين لاخر مره باه نضيفوا الكميه تاع الزبده. هنا عندي 50 غرام من المارغرين او الزبده اللي هي ملعقه. راح نمشيها كامل في العجين.
هكذا نعاودو نعجنوها حتى نتاكد انه العجينه امتصت كامل الكميه تاع الزبده. لاحظوا القوام اللي راح تحصلوا عليه، يعني القوام راح يرجع اطري. الان راح نحكم اناء اللي يكون دهنته بالقليل من الزيت، هكذا نعاود نغطيه وراح نخليه جانبا يختمر حتى يضاعف الحجم. هنا العجينه راهي اختمرت، نعمل رشه من الفرينه ونبدا نفتح في العجين على شكل مستطيل، وراح نثقب مباشره العجين. نحكم صينيه اللي يكون الطول تاعها 40 سنتيمتر على العرض 30 سنتيمتر، ندهنها بالقليل من الزيت ونرشها بالفرينه ونحطوه مباشره في الصينيه. هكذا نعاود ندخل كامل العجين في الاطراف وننزع فقط الزائد. نعاود نغطي على العجين وراح نخلوه جانبا يرتاح 15 دقيقه. هنا بعد مرور 15 دقيقه يعني لاحظوا معنا العجين راهو زاد خمر. الان واش راح نعمل؟ راح نعمل خط يربط بين هذه النقطه وهذه النقطه، يعني فقط باه يساعدني كي نكون نخدم بالكريمه، يعني ما نقطعش العجين فقط في الاعلى. ونحكم الكريمه اللي باللون الابيض وراح نعمل خط بالطول. نزيد نحكم الان الكريمه اللي باللون البني ونعمل خط في هذه الجهه، ونزيد ايضا خط اخر في الجهه المقابله هكذا. نعاود نحكم الكريمه اللي باللون الابيض ونعمل خط اخر، ونزيد ايضا في الجهه الاخرى، وراح نبقى نخدم بهذه الطريقه حتى نكمل كامل الصينيه. بالنسبه للسمك تاع الكريمه نتوما تحكموا فيه، اذا حبيتوا الكميه تاع الكريمه تكون بزاف او تكون قليله. في الاخير فقط نعاود ندهن هذو المناطق بالبيض، يعني هذه خطوه اضافيه اللي ما يحبش يضيفها تقدروا تتخلاو عليها. وراح نزيد نخلي الصينيه جانبا حوالي 10 او 15 دقيقه، من بعد ندخلوها مباشره للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجه حراره 180 درجه. نشعلوا فقط الفرن في الاسفل، يعني ما نشعلولهاش في الاعلى. راح تديكم الوقت ما بين 20 الى 25 دقيقه. بعد ما نخرجوها من الفرن راح نخليها جانبا حتى تبرد تماما. في الاخير راح نمسحها بكميه من الناباج. اللي ما عندوش الناباج تقدروا تستعملوا المعجون اللي هو المربى او فقط العسيله اللي تكون بيضاء. كل ما نقسم لازم نعاود ننظف السكين. ونزيد هذه اخر وحده. هذه هي النتيجة النهائية للوصفة تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي رايحين تتحصلوا عليه. يعني المكون تاع جوز الهند اللي ضفناه في الوصفة تاعنا راح يعطي لها ذوق جد مميز، ونتمنى فقط انكم تجربوا هذه الوصفة لان حقيقة الذوق تاعها راح يكون اكثر من رائع. لاحظوا القوام كيف يكون اطري، ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها، والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.